Bonsoir مشاهدينا، بحييكم وين ما كنتوا عم بتتابعونا، واهلا وسهلا بكل الاشخاص يلي انضموا لنا بهيدا الوقت لحتى يتابعوا سحب جديد من يومية يلي بيحمل رقم 1300 مباشرة على الهواء من خلال شاشة LBCI. يعني مزبوط الوضع شوي مكركب والدولار عم يطلع طلوع وبعده عم يطلع، ما في غير La Libanaise des Jeux بتفش شوي الخلق وبعدها بتقدم لكم الالعاب سحوباتنا الثلاثة يومية 3، يومية 4، ويومية 5، من 500 ليرة ل 3000 ليرة قادرين تربحوا الملايين، وكلنا بحاجة للملايين بظروف صعبة يلي كلنا عم نقطع فيها. ما رح طول كتير عليكم، رح ننتقل هلا لعند محمد. بدي اقول لك bonsoir، مندوب وزارة المالية وعضو لجنة الرقابة على أعمال وسحوبات يومية، الأستاذ محمد الحاج شحادة، أهلا وسهلا فيك. رح ننتقل هلا مباشرة إلى المكنة وبنبدأ بأول لعبة معنا لليوم، يومية 3. مثل العادة عنا 3 أرقام رابحة، يعني 3 بوكالات، وكل بوكال مؤلف من 10 طابات. على أمل اليوم يكون عنا رابحين كتار باليومية. وأول طابة تحمل رقم 7، الطابة الثانية 0، وآخر طابة بيومية 3 تحمل رقم 1، 701. إذا هيدي هي ال série بيومية 3. إذا كنتوا لاعبينهم بالدور المبلغ يلي دفعتوه بتضربوه ب 400 مرة، إنما إذا لعبتوها حيلا المبلغ يلي دفعتوه بتضربوه ب 70 مرة. رح ننتقل هلا أنا وياكم إلى اللعبة الثانية، يومية 4. بيومية 4 بنزيد طابة واحدة على ال série وبصيروا 4 طابات رابحة، وثواني قليلة وبنبدأ بأول طابة يلي هي 9، الطابة الثانية 1، وراها 5، 9 1 5، والطابة الرابعة والأخيرة بيومية 4 بتحمل رقم كمان 9، 9 1 5 9. هيدي هي ال série رابحة بيومية 4. إذا كنتوا لاعبينهم بالدور المبلغ يلي دفعتوه بتضربوه ب 4000 مرة، إنما إذا لعبتوه حيلا المبلغ يلي دفعتوه بتضربوه ب 150 مرة. شفنا أنا وياكم يومية 3 ويومية 4، رح ننتقل هلأ إلى اللعبة الأخيرة يومية 5 إلى المكنة. يومية 5 كمان مثل العادة عنا 5 طابات، كمان بنضيف طابة على ال série، يعني 5 أرقام رابحة، وبنبدأ بأول طابة 9، من بعدها 5. متشابهين الأرقام اليوم. ثالث طابة 8، الطابة الرابعة 0، 9 5 8 0، والطابة الخامسة والأخيرة بيومية 5 تحمل رقم 2، 95802. هيدا هي ال série رابحة بيومية 5. إذا كنتوا لاعبينهم بالدور المبلغ يلي دفعتوه بتضربوه ب 40000 مرة، إنما إذا لعبتوها حيلا المبلغ يلي دفعتوه بتضربوه ب 350 مرة. هول هن كانوا سحوباتنا الثلاثة. رح ننتقل هلا لعند محمد لحتى يأكد لنا بتابلو بنتائج. تفضل لك. سحوبات يومية ليوم الخميس 26 كانون الثاني 2023، سحب رقم 1300. على الأرقام الرابحة يومية 3 7 0 1، يومية 4 9 1 5 9، ويومية 5 9 5 8 0 و2. محمد أنا بدي أقول لك ميرسي، ألف مبروك لكل الرابحين معنا لليوم، لكل يلي ما توفقوا معنا بنقول لكم hard luck، رجعوا جربوا حظكم نهار الاثنين مثل هالوقت. من هلا لوقتها ما تنسوا تكتروا شبكاتكم من جميع بيع نقاط Libanaise des Jeux، ما حدا بيعرف أي متى بتنقش معه أنت أو أنت. بدي أقول لكم bon week-end، bye bye.